السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب، لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا مزيان. اذا كيف ما وعدتكم اليوم غنشوفوا لا كوريكسيون ديال الكونترول الاول ثالثة اعدادي فيزيك شيمي، وهذا راه هو النموذج الثالث على القناة ديالكم. لهذا اللي ما شافش النماذج الاخرى يرجع ليها ويستافد منها. اذا كما مر معنا ان الكونترول غنستافدوا منه بزاف د الحوايج. اول حاجه هو اننا نشوفوا لا ميثود اللي خصنا نجاوبوا بها على لي كيسيون، يعني الطريقه اللي نجاوبوا بها على الاسئله. كذلك اننا كنحيدوا الخوف، ما نبقاوش نخافوا من لي كونترول مجرد واحد امتحان بسيط جدا كنتعرفوا من خلاله واش التلميذ تمكن من الدرس ام لا. هو ليس عقبه كنديروها او حاجز كنديروه امام التلاميذ باش يسقطوا او غير ذلك، بل مجرد ورقة نتعرف من خلالها على مدى تمكن التلميذ من الدروس ديالو فقط لا غير. إذن هذه مسألة مهمة باش منبقاوش نخافو من الامتحان، ميبقاش يوقعنا داك ستريس وداك الشيء. ثم كذلك غنفهمو من خلاله واحد المجموعة ديال الأمور حتى نهار الفرض عاد كنقولو عاد فهمت أن ديك المسألة علاش كانت كذا وكذا في الدرس. إذا هذا الشيء هذا كله مهم بالنسبه لنا، لهذا نبداو باش ما نطولوش. قبل ما نبداو ما تنساوش الاشتراك في القناه وتفعيل زر الكل باش كلشي يوصلكم كل جديد ان شاء الله اللي يخليكم تفوقوا وتميزوا في ماده الفيزياء. كذلك ما تنساوش تشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم ان شاء الله باش كلشي يستافد وكلشي يتفوق وكلشي يتميز ان شاء الله. اذا حنا بغينا كامل نمشيو في الطريق ديال التميز والتفوق. وباش ما ننساش يعني الكونترول راه غتلقاوه في لا بواط ديسكريبسيون. قبل ما تبدا تشوف لا كوريكسيون حاول تخدم الكونترول، تجلس معاه مزيان تا تخدمو كامل، عاد شوف لا كوريكسيون باش تعود تخدم لي كونترول. وراه تلقاوه في الموقع الرسمي للقناة اللي هو العلم النافع. اذا نبدا على بركة الله. اول شيء فيما يخص المنهجية نبدأ به هو لو نو ديالي أي النسب والاسم لو برينون. إذا دائما في الورقة أول ما نبدأ بكتابة الاسم والنسب. علاش؟ لأنني ممكن نجاوب على لي كيسيون في النهاية نعطي الورقة وننسى أنني ما درتش الاسم ديالي أو النسب ديالي. تري بيان. انسويت الرقم، يعني الرقم ديالك في ديك لا ليست ديال الغياب اللي كيجيب الأستاذ ولا اللي كياخد الأستاذ كل نهار. علاش؟ لان هذيك تسهل على الاستاذ انه يعطيك النقطه مباشره، ميبقاش يقلب عليك فين كنت في شحال الرقم ديالك وكذا. واضح؟ من الافضل كتابه الرقم. اذا هذه هي اهم المعطيات اللي خصنا نكتبوها باش الورقه ديالنا نتاكدوا انها تصحات وان النقطه توضعت لنا في الوقت المناسب وفي المكان المناسب. ثم كتلاحظوا ان عندنا هنا النقطه. اذا هنا عندنا النقطه على 20، وحنا الهدف ديالنا من هادشي كامل هو اننا نحصلوا ان شاء الله على نقطة 20 على 20 في الفرض، وهي بسيطة مجرد هدف. الا قلتي انني نحقق 20 على 20 ان شاء الله تبارك وتعالى غتجيبها. والهدف ديالنا حنا الان هو اننا نحصلوا على 20 على 20 في الفيزياء ولما لا في جميع المواد. اذا نبداو على بركة الله. ليكزارسيس الاول عليه 8 بوان. 8 بي يعني 8 النقاط. مهمة النقطة نعرفها باش تحفزني باش نعرف الأهمية ديال الأسئلة. إذا أولا كنقرا السؤال كامل. كلاسي لي كور سويفون دون لو طابلو. يعني كلاسي أولا خصني نكون عارف هاد لي فيرب هادو. كلاسي يعني رتب أو ضع. هاد لي فيرب هاد لي كور هاد الأجسام هادو، هاد الأجسام هادي اللي عندي هنا خصني نوضعها في هاد لو طابلو هذا. هاد لو طابلو شنو عندي فيه؟ عندي فيه اوبجي وعندي فيه ماتير، يعني عندي فيه اجسام وعندي فيه مواد. دونك انا عندي واحد المجموعه ديال لي كور هنا. عندي لو زنك وعندي بالون. لو زنك هو الزنك باللغه العربيه، وعندي بالون اللي هي الكره، وعندي لو بي في سي اللي هو ديك الماده البلاستيكيه البولي كلورور دو فينيل بي في سي،
وعندي اون شاز كرسي، وعندي ستيلو، وعندي لو بوا الخشب. اذا خصني نعرف شكون لوبجي وشكون الماتيريو من هاد الاجسام، من هاد لي كور هادو. سي كلار. دونك حنا قلنا وديجا قلتها لكم ان لوبجي باش كنميزو كتكون عنده اون فونكسيون، يعني ان لوبجي عنده واحد الدور محدد. لوبجي ا اون فونكسيون بريسيز، يعني عنده واحد الدور محدد. دابا الا كتاخدي ناخدو هاد لو كور الاول هذا لو زانك. لو زانك واش عنده اون فونكسيون بريسيز، عنده واحد الدور محدد. قلت لك الزانك ممكن نستعملوه بزاف د الحوايج، دونك ما عندوش واحد الدور محدد. دونك راه سي ان ماتيريو. دونك لو زانك سي ان ماتيريو. مزيان. ندوزو للبالون اللي هي الكرة. الا قلت لك الكرة عندها واحد الدور محدد ولا ما عندهاش واحد الدور محدد؟ واش عندها اون فونكسيون؟ ديما اي جسم عطاه لينا، اي جسم كنقول واش عنده اون فونكسيون. الا كان عنده اون فونكسيون راه اوبجي، ما كانش عنده اون فونكسيون راه ماتيريو. البالون عندها واحد الدور محدد، هي اننا كنلعبوا بها. سي كلير. دونك عندها دور محدد، دونك راها اوبجي. تري بيان. لو بي في سي، ملي قلت لك بي في سي هذه ماده بلاستيكيه. ماده بلاستيكيه واش عندها اون فونكسيون محدده معروفه فين كنستعملها؟ لا، ممكن نستعملها بزاف د الحوايج. ممكن نستعملها باش نصايب واحد الكرسي، ممكن نستعملها باش نصنع واحد القنينه، ممكن نستعملها عده استعمالات. دونك بالتالي فهي ماتيريو. لا شيز الكرسي. دونك الكرسي معروف اننا كنستعملوه باش نجلسو عليه، دونك راه ان اوبجي. تري بيان. لو ستيلو اللي كنكتبو به، دونك عنده اون فونكسيون بريسيز اللي هي الكتابه. دونك لو ستيلو راه ان اوبجي. لو بوا الخشب، واش الخشب عنده اون فونكسيون بريسيزي. دابا الا شفتي غير حداك الخشب كتستعملوه بزاف د الاماكن. تلقى مثلا الكرسي اللي انت جالس عليه ديال الخشب، الا حداك مثلا شي حاجه ماريو ولا حداك شي حاجه بالخشب، دونك الخشب كنستعملوه بزاف د الحوايج. دونك راه سي ان ماتيريو. صافي. دونك بالنسبه للماتيريو اوبجي ديما طرح عليه لا كيسيون واش عنده اون فونكسيون بريسيز. اللي عنده اون فونكسيون بريسيز راه اوبجي، يعني جسم. ما عندوش راه ماتيريو. تري بيان. السؤال الثاني، ريبوندي بار فري او فو، يعني اجب بصحيح او خطا، وهادشي كلشي كيعرفها. ان كاسيون بورت اون شارج بوزيتيف. دونك حنا شفنا ان عندنا بالنسبه للايون عندنا جوج الانواع، عندنا انيون وعندنا كاسيون. قلنا الكاسيون هو اللي عنده اون شارج بلس، يعني عنده اون شارج بوزيتيف، وبالتالي هذه فغي. هذا فغي ما غاديش نكتبها هنا ولا هنا، نجي لهاد النقاط وغادي نكتب فغي. واضح؟ تري بيان. لاتوم اي شارجي نيجاتيفمون، يعني لاتوم الشحنه ديالها اي شارجي نيجاتيفمون، يعني الشحنه ديالها هي عندها شحنه سالبه. وحنا ديجا شفنا ان لاتوم قلنا انها الكتريكمون نوتر. الكتريكمون نوتر يعني محايده كهربائيا. ديما لا شارج ديال لاتوم ملي كنحسب لا شارج ديال لاتوم كنلقاها ايتيغالا زيرو. دونك هادي سي فو، خاطئه. تري بيان. لو كويفر ا اون كولور روج بريك، يعني اللون ديال هاد الفلز اللي هو النحاس لونه احمر اجوري. وانا متاكد انكم عرفتوا الاجابه. اجابه بسيطه جدا وبالتالي فهي صحيحه. باش كنميز الكويفر كنميزو بلا كولور ديالو، باللون ديالو. لو بي او، شنو هو البي او؟ ماده بلاستيكيه. فلوت سور لو دوس، يطفو فوق الماء العذب. اي لو صالي، والماء المالح. متفقين ولا لا؟ متفقين، لان اول ماده بلاستيكيه كنديروا لها لو تيست هي لو بي او. وهذا لو بي او كما شفنا في الدرس انه يطفو فوق الماء العذب وفوق الماء المالح.
إذن هذا الجواب كذلك جواب صحيح. تري بيان. دونك هاد الأمور خصنا نركزو عليها في الكونترول في الدرس باش نعرفو نجاوبو عليها إن شاء الله في الكونترول. لا كيسيون 3 كومبليتي لي فراز باغ، يعني أتميم هاد الجمل هادي بهاد الكلمات التالية. عندي نوايو وعندي إلكترون وعندي كاسيون. كنعرف شنو هو كاسيون، هو داك لا شارج بوزيتيف اللي عند ايون، وكنعرف الشارج إليمونتير شنو هي ديك بوتي او. بوتي او هي لا شارج إليمونتير. وعندي نوتر محايد، يعني لا شارج ديالو تيكال زيرو. وعندي بلوس زد او، هذه معروفه هي لا شارج ديال النوايو. وعندي نيميرو اتوميك اللي هو زد، تعرفوا النيميرو اتوميك هو زد. وعندي بيردو يعني فقدت. وعندي نيجاتيف يعني سالبه. وعندي بوزيتيف يعني موجبه. لاتوم اي كونستيتيي دان، الذره تتكون. دونك الطريقه ديال الاجابه اولا خصنا نتعرفوا على الطريقه ديال الاجابه على هاد الاسئله. هاد الاسئله كيفاش كنتعامل معاها؟ ميمكنش نبدا نجاوب مباشره هنا، خصني نقرا الجمله حتى النهايه. واذا اقتضى الامر رغم تكون هذه جمله وهذه جمله محايده عن هذه، نقرا الجمل كلها، لانني الكلمات اللي غنستعمل هنا غنستعملها في هذه الجمل بثلاثه، وبالتالي ما يمكنش نستعمل واحد المفرد هنا اللي يبان لي انه صحيح او واحد الكلمه اللي تبان لي صحيحه ثم نجي لهنا ونقول لا هذه خصها تستعمل هنا، ونبدا كنضيع في الوقت وكنشطب وكنوسخ في الورق. اذا اول شيء نقرا لي كيسيون كاملين، الفراغات ديالهم كاملين، ونعاود من بعد نشوف الكلمات المناسبه. دونك عندي لاتوم اي كونستيتيو دان، اذا الذره تتكون اونتوري باغ شي حاجه اللي كتكون منها لاتوم كيدور عليها شي حاجه. شنو اللي كيدور على؟ دونك هنا بانت لي الاجابه انا، اذا لا داعي انني اتم القراءه، لكن من الافضل نتوما بالحكم انكم يعني تلاميذ حاولوا تقراو الاسئله كامله. دونك لاتوم اي كونستيتيو دان كوا؟ دان نوايو من طبيعه الحال. هاد لو نوايو اونتوري باغ كوا؟ اونتوري باغ لي زيليكترون. فين هي لي زيليكترون؟ هنا عطانا لي زيليكترون، دونك هي هادي اونتوري باغ دي زيليكترون فورمون ان نياج الكترونيك. دونك كما شفنا هذا هو لا ديفينيسيون. دونك يدير لي كونستيتيون ان لاتوم كتكون من واحد لو نوايو، ديك لي نوايو كيدور حولها لي زيليكترون اللي كيفورمو يعني كيكونوا لنا واحد السحابه الكترونيه. لو نوايو دان اتوم بورت اون شارج. لو نوايو ديال لاتوم يعني عندها واحد الشحنه كي دايره لا شارج ديال لاتوم اي بورتي اون شارج بوزيتيف. دونك هاهي بوزيتيف. تري بيان. ايغال ا، اش كتساوي ديك لا شارج بوزيتيف؟ هي هذيك كتساوي بلوس زد فوا او. دونك كاع هاد الامور اللي رد عليكم اللي كنطرحوها هنا في هاد الكونترول خاصكم تضبطوها. صافي تبارك الله عليكم. دونك لو اي لو نومبر دي شارج بوزيتيف دون لو نوايو. شنو هو لو نومبر ديال لي شارج بوزيتيف؟ دونك سي لو نيميرو اتوميك. لو نيميرو اتوميك اللي هو زد. لو نيميرو اتوميك هو زد. شنو هو زد؟ زد اي لو نومبر دي شارج بوزيتيف دون لو نوايو. يعني حنا عندنا لاتوم تكونوا فيها دي شارج بلس اونتوري باغ دي شارج موان. دونك داك زد لو نومبر اتوميك حنا قلنا ممكن نعتبره بالنسبه للاتوم سوا لي زيليكترون سوا لي شارج بلس، ولكن قلنا انه من الافضل نستعملوه هو لو نومبر ديال لي شارج بوزيتيف، لان لو نومبر ديال لي شارج بوزيتيف كونستانت ما تيتغيرش، يعني في حاله ملي كتفقد لاتوم او كتكتسب. دونك هكا نكونوا جاوبنا على الاسئله كما شفتوا بسيطه، يعني اللي ضابط الامور ديال الدرس ديالو ما غاديش يلقى مشكل. ليكزارسيس الثاني ليكزارسيس 2 9 بوين يعني 9 نقاط. لو نيميرو اتوميك d'atome de calcium Ca et Z égal à 20. دونك عندنا دابا لاتوم ديال الكالسيوم اللي لو نيميرو اتوميك ديالها لي زد ديالها هو 20. مفهوم السؤال؟ مفهوم؟ جاوبوني. قول لي كيفاش غنجاوبك استاذ، كي درتي ليها؟
ايوا جاوبونا في لي كومونتير واش مفهوم. تبارك الله عليكم. دونك combien d'électrons dans l'atome de calcium؟ شوف هذا السؤال هذا، قال لك اسيدي لاطوم ديال الكالسيوم زاد ديالها كيساوي 20، زاد ديالها كيساوي 20، اذا شحال فيها من الكترون؟ وحنا قلنا زاد شنو هو؟ زاد هو لو نيميرو اتوميك، زاد هو لو نومبر ديال لي زيليكترون. دونك بما ان زاد كيساوي 20 فان لو نومبر ديال لي زيليكترون هو 20 الكترون. سي كلير؟ دونك دونك 20 الكترون، 20 الكترون. واضحه علاش 20؟ جينا لاطوم ديال الكالسيوم، كالسيوم سي ا، قالك اسيدي عندها زاد كيساوي 20، دونك عندها 20 شارج بلس وعندها 20 شارج موان. déterminer la charge des électrons de l'atome de calcium. اسيدي قالك حسب ليا لا شارج ديال لي زيليكترون، يعني الشحنه. حنا كنعرفوا ان الشحنه ديال لي زيليكترون كتكتب هي موان زد فوا او. شحال هي دابا زد؟ هي 20، دونك سي موان 20 او. لاحظوا هنا قال لي دوني، قال لي ديتيرميني لا شارج دي زيليكترون داتوم ديال الكالسيوم. ما قالش ليا واش حسبها اون فونكسيون ديال او ولا اون كولوم، لان قلنا لا شارج يقدر يقول لي يحسبها اون فونكسيون ديال او، يعني يحسبها بدلاله او، ويقدر يقول لي يحسبها اون كولوم. الا قال لي يحسبها اون فونكسيون ديال او كنوقف حد هنا، ولا قال لي يحسبها اون كولوم خصني نعوض ديك او ب 1.16 اس ناقص 19. اذا هنا واش هو قال لي يحسبها اون او ولا يحسبها اون كولوم؟ ما قالش ليا، وبالتالي خلى ليا الاختيار، ماشي خلى ليا اختيار، قال لي يا سيدي حبس، يعني في الداخل ديال السؤال واخا ما بينش راك تقول لي حبس غير حد هنا، لانني الا ما كنتش فاهم وكنت كنعرف نحسب غادي نبدا نعوض ونبدا نحسب ونقدر نخطا ونوقع في المشاكل. اذا دائما نجاوب على قد السؤال. قال لي ديتيرميني، فوالا انا جي ديتيرميني هاد لا فالور ديالها صافي. تري بيان. ensuite déterminer la charge de noyau. من بعد ما حسبت لا شارج ديال لي زيليكترون قال لي يحسب لا شارج ديال لو نوايو. دونك باش نحسب لا شارج ديال لو نوايو دونك سي بلس زد فوا او، سهله، دونك هي بلس 20 او. فوالا. ensuite la question الثاني، l'atome de calcium peut perdre 2 électrons. هاد لاطوم ديال الكالسيوم اسيدي قال لك ممكن تفقد جوج لي زيليكترون. سي كلير؟ pour donner l'ion de calcium، باش تعطينا واحد الايون ديال الكالسيوم بطبيعه الحال. déterminer la charge des électrons. ايوا دابا تبع معايا، حنا قلنا ان هاد لاطوم هادي كان عندها 20 شارج موان وعندها 20 شارج بلس، مشاو ليها 2 زيليكترون، مشاو ليها 2 زيليكترون. الا جينا نرسمو هنا لاطوم ديما هادشي نديرو في الوسط، كانوا عندها 2 مشاو، كانوا عندها 20 الكترون مشاو ليها 2، شحال بقاو عندها؟ بقاو عندها 18 الكترون. ولا شارج اللي كاين الوسط اللي هي لا شارج بوزيتيف واش غتغير؟ لا، غتبقى 20 بلس 20 شارج بوزيتيف يعني. واضح؟ مزيان. déterminer la charge des électrons d'ions de calcium، يعني déterminer la charge ديال لي زيليكترون، يعني نحسب لا شارج ديال هاد لي زيليكترون ديال الايون. اذا شحال عندي من الكترون؟ عندي 18، دونك هي موان 18 فوا او، هكا كنحسب لا شارج ديال لي زيليكترون est égal à moins 18 E. C'est clair? Très bien. بلا ما تكالكولي، لان هنا ما قالش لك اون كولوم، ملي يقول لك اون كولوم عاد عوض او بلا فالور ديالها. ديتيرميني لا شارج دو نوايو ديون دو كالسيوم، ومن بعد قال لك حسب لي لا شارج ديال لو نوايو. لا شارج ديال لو نوايو راه هي نفسها ما غتغيرش، شحال كانت بلس 20 عاد تبقى بلس 20 او. علاش؟ لان لاطوم كتفقد لي زيليكترون او كتربح لي زيليكترون، اما هاد لا شارج بلس اللي كاينه في لو ميليو ما تتغيرش. فوالا، تبارك الله عليكم. سي calculer la charge d'ion de calcium en fonction de E puis en colonne. فوالا. دابا هو عاد قال لي يحسب اون
colonne. En colonne. C'est clair? Donc, دابا راه طلب مني نحسب لا شارج ديال الايون كامل. سي كلير كالكول لا شارج دو ليون ماشي ديال الالكترونات ديالو او لا شارج ديال النوايو. دونك تردوا البال دائما للمعطيات. هادشي علاش انا كان اونكادغي لكم هنا دائما لا شارج ديال النوايو، لا شارج ديال لي زيليكترون، هنا لا شارج ديال لي زيليكترون، هنا لا شارج ديال النوايو، ولكن هنا قال لي لا شارج ديال الايون كامل. دونك لا شارج ديال الايون كيما وريتكم كاينه جوج طرق باش نحسبها، لكن دابا الطريقه اللي نعتمد هي بناء على هادشي. دونك ملي كنقول لا شارج ديال الايون كامل، اذا الايون شنو عنده بلس 20 في النوايو، وشحال عنده ديال لي زيليكترون؟ عنده موان 18 الكترون. دونك ندير لا سوستراكسيون ديالي، دونك 20 نحيد منها 18، دونك هي بلس، علاش؟ لان هاد بلس هو 20 اللي كبير، بلس 2 او. دونك لا شارج هي بلس 2 او. هادي باش هادي اون او بوي اون كولوم اون، بغيت نحسبها اون كولوم، دونك هي 2 فوا بلس 2 من طبيعة الحال، بلس علاش؟ لأن لا شارج ديال النوايو فوا 1,6 10 اكسبوزون موان 19 إيتيغال. نجبد الآلة الحاسبة هي هادي، خصكم تكون عندكم آلة حاسبة من طبيعة الحال، وناخد 2 جوج مضروبة فوا 1,6، دونك تيغال 3 كتساوي 3 فاصلة، ياك 3 فاصلة شحال؟ 3 فاصلة جوج، دونك 3 فاصلة جوج. وهاد ليكسبوزو بلا ما دير تدخلو في الآلة الحاسبة، جي كتبو هنا خليه. دابا في الآلة الحاسبة كنضرب على هاد العدد مع هذا، هاد ليكسبوزو نخليه 10 اكسبوزون موان 19 كولوم. ساهل هادشي. تري بيان. من بعد قال لي écrire la formule de l'ion de calcium، يعني يعطي لو سامبول ديالو. دونك الايون هو سي ا، حنا قلنا ديما لا فورميل شيميك، لا فورميل ديال الايون منين تنعطيوها؟ كنعطيوها من لو سامبول ديال لاطوم. دونك الا كان لو سامبول ديال لاطوم هو سي ا، حتى هادي غيكون سي ا. واش كنزيدو عليها؟ وكنزيدو عليها ديك لا شارج. هو شحال عنده؟ شنو اللي عنده زايد؟ عنده دو شارج بلس زايدين، دونك غندير 2 بلس هنا، يعني كتعني ان عنده لي شارج بلس زايدين بجوج، او بمعنى اخر انه فقد 2 زيليكترون. صافي. دوني لو تيب دو سو ايون، يعني لو تيب واش مونو اتوميك ولا بولي اتوميك. اذا الا رجعتو شويه قبل هذا الفيديو غتلقاو واحد الملخص، واخا طويل شويه لان الدرس مهم بزاف، داكشي علاش طولت داك الملخص، ولكن غتلقاو فيه اخر شيء في الدقيقه تقريبا 40، هو فيه تقريبا شي 43 دقيقه داك الفيديو، في الدقيقه 40 ولا المهم ابتداء من الدقيقه 40 غتلقاوني كنتحدث على ايون بولي اتوميك ومونو اتوميك. دونك هاد الايون هذا مونو اتوميك. اش كتعني مونو اتوميك؟ كتعني احادي الذره، يعني فيه غير ذره واحده اللي هي ذره الكالسيوم. تبارك الله عليكم. انسويت عندنا اتوم، عندنا الطابلو هذا. علاش؟ شنو الغايه من هذا الطابلو؟ الغايه منه هو عرفني واش كنميتريزي لي شارج، نحسب لي شارج ولا لا. واخا عندي هاد لاطوم ديال من هادي ديال السوف من طبيعه الحال، وهذا ديال الالومنيوم، وعندي اتوم وهنا الايون. دونك لاطوم شارج ديال لي زيليكترون الا كانت عندها زاد كتساوي 16، دونك لا شارج ديال لي زيليكترون تكون هي 16 او. ديما كنشد زاد وكنضربها في او وكندير لو سين موان. الا كنت كنهضر على لا شارج ديال لي زيليكترون، كنت كنهضر على لا شارج ديال النوايو بلس 16 او. صافي. الفرق ما بين لا شارج ديال لي زيليكترون نتوما كتعرفوا هادشي، والفرق ديال النوايو هو بلس اي هنا موان. مزيان. دابا ندوز، لاحظ معايا هنا جا هنا عطاني انها عندها في لا شارج ديال الايون كامل موان 2. يعني شنو؟ يعني هذه الى غاني 2 زيليكترون، ربحات جوج لي زيليكترون. دونك هي كان عندها 16 نومبر دي زيليكترون، شحال يكونوا، شحال يوليو عندها؟ كان عندها 16 وربحات جوج، شحال يوليو عندها؟ يوليو عندها 18 شارج دي زيليكترون. دونك هنا لو نومبر وهنا لا شارج، دونك هي موان 18. نتابعوا الله يرضي عليكم، كتخطئوا هنا كتجيو هنا وكديروا موان
علاش هنا طلب مني العدد ديال الالكترون، العدد ديال الالكترونات هي كانوا عندها 16 وربحات جوج. باش عرفتي يا استاذ ربحات جوج؟ لان عندها لو سين هنا الشحنه ديالو الا كانت توجور موان كيعني ربح. يعني ملي كنجي نحسب لا شارج ديالو توتال ديال الايون، الا لقيت عنده بليس كيعني فقد، لقيت عنده موان راه ربح. دونك هنا لقيت عنده موان دونك راه ربح جوج. باش عرفت جوج بهاد الجوج اللي كاين. دونك هنا 16 زائد جوج هي 18. ملي نجي نحسب هنا لا شارج، لاحظ هنا قال لي لا شارج، دونك هنا خصني ندير لو سين. ديما فيما نشوف لا شارج تنعرف خصها تكون لو سين. دونك سي موان 18 او. الفورميل ديال الايون هو شنو سميتو؟ اس، لو سامبول ديالو. دونك كندير اس. شحال ربح جوج، دونك عندها 2 موان. صافي، يعني ان لي شارج موان ديالو زايدين بجوج. انتبه معايا، الالومنيوم ما عطانيش زاد، وانما عطاني لا شارج ديال لو نوايو. لا شارج ديال لو نوايو قلنا ما كتغيرش، اصلا حنا كنهضروا على لاطوم هنا. دونك الا كان عنده في لو نوايو 13، دونك زاد راه كيساوي 13. سهله. لا شارج ديال لي زيليكترون تكون هي موان 13 او. دونك هادشي بسيط بزاف. Al3 بلس، Al3 بلس. اذا هاد الايون هذا كان Al ولا Al3 بلس. اش كتعني هاد بلس؟ كتعني ان لي شارج بلس زايدين بثلاثه. يعني شنو؟ يعني فقد ثلاثه لي زيليكترون. فقد ثلاثه لي زيليكترون. دونك كان عنده 13 ومشاو له 3، شحال بقاو عنده؟ بقاو عنده 10. دونك العدد ديال الالكترونات هو 10. الا جيت نحسب لا شارج ديال لي زيليكترون، دونك هي ديال الايون بطبيعه الحال هي موان 10 او. هنا الا بغيت نعطي لا شارج ديال الايون غادي نحسبها بالطريقه الثانيه. قلنا كنجيو ديجا شرحتها لكم في الريزومي. كناخذ هاد البليس كنوضعها هي الاولى وكنضربها في 3 وكنضربها في هادي لا شارج ديال الايون، او نحسب ندير هادي زائد لا شارج ديال النوايو ديالو اللي ما تغيرش هي هادي، ونلقى في النهايه زائد 3. تري بيان. شفتوا هاد الدرس شحال مركز عليه الاستاذ هنا لانه درس مهم. لا شارج ديون qui se produit d'un atome d'oxygène O، يعني لا شارج ديال الايون اللي كتجي لنا ذره الاكسجين O هو ناقص 3.2 10 أس ناقص 19. اذا بما ان عنده هذا الايون عنده اون شارج موان، اذا راه ربح. صافي. كي لو تيب دو سو ايون، يعني هذا لو تيب قصد به هنا واش كاتيون ولا انيون. قال لك لا شارج d'ion qui se produit d'un atome d'oxygène O est Q est égal à moins 3,2 10 exposant moins 12 coulombs. moins 19. Donc le type de l'ion anion، باش عرفتوا انيون لان لو سين موان. ديما فيما تلقى لا شارج موان ماشي لا شارج ديال لي زيليكترون، ديال لا شارج ديال الايون كامل. سي كلير. دونك الا كانت لا شارج ديال الايون كامل نيجاتيف راه انيون. واش مونو اتوميك ولا بولي اتوميك؟ مونو اتوميك، يعني احادي الذره. تري بيان. كيلي لا شارج ديون افيك لا شارج اليمونتير. دابا سيدي قال لي يحسب لا شارج ديال الايون اون فونكسيون ديال لا شارج اليمونتير. دابا حنا شنو درنا هنا؟ هنا راه كنا حنا حسبنا لا شارج وعوضنا او بالقيمه ديالها. عوضنا او بديك لا فالور 1.6 10 أس ناقص 19 وضربناها في داك الزائد اللي كان عندنا هنا وخرجنا هاد النتيجه. دابا هو خصنا حنا نجبدو هاد العدد زاد ونكتبو لا شارج اون فونكسيون ديال او، يعني ديال هادي ها هي. اذا الطريقه كالتالي. حنا شنو كنعرفو؟ كنعرفو ان لا شارج ديال الايون شنو غتساوي؟ لا شارج ديال الايون غتساوي داك لو نومبر ديال لي زيليكترون ديالو فوا او. سي كلير. فوا او. شحال هي او؟ اللي هي 1.6. اذا هادشي شنو ساوى لينا؟ ساوى بما ان الايون عنده ان شارج نيجاتيف دونك هي واحد. دونك هادي نعطيوها القيمه ديالها اول شيء. دونك هي موان ان بوتي ان فوا 1.6 10 exposant moins 19 est égal هاد لا فالور هادي اللي هي moins 3,2 10 exposant moins 19. دونك اول حاجه غتمشي لهاد moins 19 مع هاد moins 19 غتبقى ليا
موان ان كيساوي، يعني هاد 1.6 هاد العدد نقسمو على 1.6 وغتمشي لنا لو سين، مشينا حتى الموان مع الموان وغتبقى لنا ان كتساوي 3.2 مقسوم على 1.6. غناخدو الآلة الحاسبة، بطبيعة الحال دائما خص تكون معنا الآلة الحاسبة. دونك 3.2 مقسومة على 1.6، دونك النتيجة هي 2. دونك ان كتساوي 2. دونك إلا لقيت ان كتساوي 2 غنرجع نكتبها. دونك كي اي غتساوي هي موان ناقص 2 او. دونك انا كتبت ليه لا شارج ديال الايون اون فونكسيون ديال او كيما طلب مني. Expliquer qui se passe pour avoir ce ion. شنو وقع باش تكون لنا هاد الايون؟ دونك ان لاطوم ديال من دوكسيجين، لاطوم ديال لوكسيجين غانيي ربحات. شنو ربحات؟ شحال ربحات من الكترون؟ دونك الا كانت عندي موان 2 يعني الى غانيي 2 الكترون. هذا هو l'explication. Électron. C'est clair? Donnez le symbole de ce ion. Donc le symbole دائما كناخذوه من l'atome. L'atome le symbole ديالها E. Donnez le symbole de l'ion. ما كنقولوش السامبول هذا خطأ، تنقولو formule. C'est clair? Donc donnez le ou bien donnez la formule de ce ion. Donc la formule de l'ion toujours كناخذوها من le symbole ديال l'atome وكنزيدو عليه ديك العدد ديال لي شارج اللي ربح او فقد. دونك هذا الى غاني 2 زيليكترون، دونك سي 2 موان او 2 موان. وكننزل تحت واش باقي شي سؤال، ما بقى حتى شي سؤال. اذا بالتوفيق، التوفيق للجميع، و20 على 20 ان شاء الله تبارك وتعالى في الفيزياء كاملين ان شاء الله تحصلوا على 20 على 20. الله ييسر لكم الامور. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.